حيوانات شجاعة أنقذت أشخاصا من خطر محدق. في الكثير من الأحيان تهاجم الحيوانات الإنسان بشراسة دون سابق إنذار، وتضع حياة ضحاياها في خطر محدق، وعندما تكون وحيدا قد تتساءل من سينقذك من هذا الموقف. سأسرد عليك 5 قصص لأناس تم إنقاذهم من حيوانات مفترسة من قبل حيوانات أخرى كانت في المكان. خامسا، لن أنسى إنقاذك لي هو عنوان هذه القصة. ففي عام 2007 بقرية في أستراليا، بينما فتاة صغيرة ذات 4 أشهر كانت تلعب في الفناء الخلفي لمنزلهم، قام الكلب الذي تبنته العائلة حديثا بالتصرف بغرابة تجاه الفتاة، حيث كان يقوم بدفعها بشدة إلى أن قام بإمساكها من الحفاضة التي ترتديها ورميها في الهواء لمسافة أمتار بعيدا عنه. عند مجيء الأسرة وجدوا الكلب ساقطا من لدغة حية سامة، فقد نجح بعد أن رأى الحية وحاول إنقاذ الفتاة من خلال رميها بعيدا عنه بينما تلقى اللدغة مكانها. يقول المالك: عندما نظرت إليه وهو مغمى عليه كأنه يقول شكرا لأنك أنقذتني من ذلك الملجأ. فقبل 4 أيام تم تبنيه من طرف هذه العائلة بعد أن عانى من الضرب، وكانت هذه طريقته لقول شكرا لهذه العائلة. تعافى الكلب بعد تلقيه العلاج المناسب لاحقا. رابعا، في عام 2011 بعد أن قام مجموعة من الناس برؤية قروش في شاطئ كيب تاون بجنوب إفريقيا، قام المسؤولون بإغلاق الشاطئ لتأمين سلامة الناس، لكن قام رجل اسمه مايكل ذو 42 عاما بتجاهل التحذيرات، وقام بإخبار السلطات أنها حياته ويفعل بها ما يريد، وانطلق نحو المياه. وبعد دقائق قليلة تمت مهاجمته من طرف قرش أبيض. بعد أن تم عضه في رجله قام رجلان بالقفز إلى المياه لمحاولة إنقاذه، لكن القرش قام بمحاصرتهم جميعا. وفي لحظة مثل أفلام ديزني قامت فقمة بمهاجمة القرش، وبدأت تدور حول ال3 محاصرة القرش لكي لا يهاجمهم، وبقيت كذلك إلى أن وصلوا إلى الشاطئ، حيث تلقى المصابون الإسعافات الأولية ليتم إنقاذهم جميعا، وذلك بفضل فقمة ظريفة. ثالثا، حسنا، ربما تكون قصتنا التالية هي الأكثر صعوبة لتصدق. ففي مارس من العام 2012 روبرت بيغز البالغ من العمر 69 عاما من بارادايس بكاليفورنيا، في واحدة من نزهاته المعتادة صباح يوم الاثنين على طول غابة ويسكي ستيت، كان بيرغز يقف بهدوء على امتداد ضفة البحيرة بالغابة. فجأة قفز شيء على ظهره ما جعله يسقط على ركبتيه. تعرض بيغز للهجوم من قبل أسد جبل شرس أو الكوجر. بالمناسبة يمكن أن يصل وزنه إلى 100 كيلوغرام وسرعته إلى 70 كيلومترا في الساعة، ولديه واحدة من أقوى العضات في مملكة الحيوانات، مع القدرة على استخدام فكيه القويين لسحق العمود الفقري أو جماجم فرائسه. على أي حال، بينما يخشى روبرت من أنه على وشك أن يلاقي الموت، ظهرت وهجمت أسد الجبل. لقد أنقذ الرجل بواسطة دب أسود. بينما هجم الدب مندفعا تجاه الأسد وأمسك به من الرقبة، استطاع الرجل العجوز الهرب، بينما كان الوحشان يتعاركان حتى قام الأسد بالهرب من المكان في النهاية. لكن كيف حدث هذا؟ هل كان الأمر مجرد صدفة أم من حسن حظ بيرغز؟ لا، فقد كان بيرغز يراقب الدب الأم مع 2 من صغارها صباح ذلك اليوم، وعلى ما يبدو فإن أسد الجبل كان يطارد الصغار ويريد تناول وجبة خفيفة، وكان بيرغز في طريقه، لذلك هاجمه. وبعدما رأت الأم أن القطة الكبيرة تشكل تهديدا لصغارها، هاجمت الأم أسد الجبل لتنقذ روبرت من موته. ووفقا لروبرت، بعد هجوم الدب الأم عادت بهدوء شديد إلى صغارها دون لحاقها بالأسد. وقال روبرت إنه يعتزم مواصلة المشي لمسافات طويلة بالمنطقة في المستقبل رغم الحادث. ثانيا، تعتبر الحيتان من أكثر الحيوانات ذكاء عاطفيا على وجه الأرض، وتثبت قصتنا التالية ذلك. ففي سبتمبر من عام 2017 قامت عالمة الأحياء البحرية المخضرمة تدعى نانا هوسر بالغطس ودراسة الحيتان الحدب قبالة جزر كوك في جنوب المحيط الهادئ، عندما تفاجأت بأن واحدة من الحيتان ذات 40 طنا سبحت تجاهها لعدة دقائق ودفعتها إلى الأمام بفمها المغلق، ثم وضعتها تحت زعانفها الصدرية، وفي النهاية أخرجتها من الماء. كانت هوسر خائفة ومستغربة من تصرف ذلك الحوت، حتى أنها قد خافت على حياتها في ذلك الوقت. ولكن كان العملاق اللطيف الذي يعتبر جنسه من أكبر الحيوانات على الإطلاق على كوكبنا مصرة تماما على خروج المرأة البالغة من العمر 63 عاما من الماء. وعند عودتها إلى زورقها هناك رأت أن سمكة قرش نمر قاتلة
كانت تدور حولها وطاقمها، وأن ذلك الحوت كان يحميها من أي هجوم قد يسببه القرش. تم تصوير كل شيء على الفيديو، كما أن هاوسر وغيرها من العلماء مقتنعون بأن الحادث يمكن أن يكون أول مثال مسجل حيث يظهر الحوت الإثارة تجاه البشر، على الرغم من أن البعض يظل متشككا في نفسه. تقول هاوسر: إني عالمة، وإذا أخبرني أحد بهذه القصة فلن أصدق، لكن بعد أن عشت في تلك اللحظة اقتنعت أن الحوت قام بإنقاذ حياتي عمدا. قبل أن نصل إلى القصة رقم 1 من الحيوانات المنقذة، لن نتمكن من المرور دون أن نشير سريعا إلى البطل غير المحتمل. قطة منزلية، ربما تكون قد شاهدت مقطع فيديو في عام 2014 والذي يظهر صبيا يبلغ من العمر 4 سنوات يركب ببراءة دراجة ثلاثية العجلات خارج منزل عائلته عندما يتعرض لهجوم مفاجئ من قبل كلب الحي المجنون، حيث يمسك بالصبي بعنف من دراجته ثلاثية العجلات ويقوم بعضه وجره في الممر. الأمر كله كان يمكن أن يكون أكثر بشاعة لولا بطولة قطة المنزل تارا، ويظهر الفيديو شجاعة القطة بالدفاع عن الصغير بعد أن هاجمت الكلب الذي بدوره انطلق هاربا من المكان. والآن نصل إلى قصتنا الأخيرة، إن ما حصل فيها يعتبر من أسوأ الكوابيس لكل الآباء في العالم. ففي عام 1986 كانت عائلة ميرت تزور حديقة حيوانات جيرسي في جزيرة جيرسي في المملكة المتحدة، وأثناء محاولتها لإلقاء نظرة أفضل قام لافون الصغير الذي كان يبلغ من العمر 5 أعوام فقط في ذلك الوقت بتسلق السياج الخارجي للمكان، وقد كان خطأ كبيرا من طرفه، حيث انزلق الفتى الصغير وسط 20 قدما في الحفرة أسفله وقام بكسر ذراعه وجمجمته. بعد حدوث هذا قامت عائلة لافون وغيرها من رواد الحديقة بالمشاهدة في رعب، بينما بدأ غوريلا عملاق بطول 2 متر ويبلغ وزنه 150 كيلوغرام يدعى جامبو يقترب من الفتى المصاب، ويمكن لهذا الحيوان أن يكون عنيفا جدا، وفي مشهد من الخوف يخشى المتفرجون من وقوع الأسوأ. ولكن كانت دهشة الجماهير عندما بدأ جامبو يطمئن على الطفل ليتأكد من سلامته. عندما بدأت بقية الغوريلات البرية الخطيرة تقترب من الفتى، قام جامبو بوضع نفسه بينهم وبين الصبي، وأخذ ما يعتبر عند المختصين سلوك الدفاع. عندما استعاد لافون وعيه وأراد رجال الإنقاذ دخول الحفرة، قام جامبو الغوريلا بعمل تصرف بطولي أخير، حيث شوهد وهو يقود مجموعة من الغوريلات بعيدا عن مكان الحادث إلى أماكن نومهم. بعد هذا احتل الحادث العناوين الرئيسية للصحف في جميع أنحاء العالم، وأدى الحادث إلى وجود علاقة قوية مدى الحياة بين العائلة وحديقة الحيوانات. وبعد 6 سنوات في عام 1992 أقامت حديقة الحيوانات تمثالا برونزيا بالحجم الطبيعي لجامبو الغوريلا على شرفه. وخمنوا من الذي كان هناك لقص الشريط للكشف عن التمثال؟ إنه الطفل لافون ميريت نفسه. هذا كل شيء في هذا الفيديو عن الحيوانات التي أنقذت بشرا من حيوانات أخرى. هل لديك قصة تفضلها أو قام حيوان ما بإنقاذك من هجوم وحش آخر؟ أخبرنا في التعليقات. تأكد من الضغط على زر الإعجاب في هذا الفيديو، وقم بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك الجديد. شكرا للاستماع، نلتقي بكم في الفيديو القادم.